نعرف لا غادي تكمل لي ال connexion ولا لا، خاطر راني ماكتيفي تاع 10 000، دوك تكمل لي. المهم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، جماعة التنسيقية ولا المنظمة والاتحاد، خصوصا جماعة تاع ال 15 عقبة العام، العقبة 15 عام، 17، 18، 20. ردوا على ال live اللي داره المنسق الوطني مصطفى مروان. مصطفى مروان قال لكم اتصل به البارح، هي البارح رئيس تبون يهضر مع الصحافه، قال لهم عندنا دراهم، عندنا دراهم وعندنا 60 مليار، 60 مليار، مستعدين باش نلبوا الطلبات. ومسيو مصطفى مروان المنسق الوطني تاع متقاعدي الجيش والمشطوبين والمعطوبين وذوي الحقوق، قال لك اتصل به المستشار الرئيس الاعلاهم وقال له قول للجماعة ما يخرجوش وهناك اختراق ومنا وكاين جماعة راهم يتصلوا بهم في الخارج باش ما يديروش الحراك وباش ما يديروش الاحتجاجات للمطالبة بالحقوق. وراك عارف، قال له راك عارف الازمة المالية والضائقه المالية اللي راهي فيها الحكومه. سيده الرئيس يقول البارح، يقول بلي عندنا دراهم. مستشار الاعلام قال لك ما عندناش دراهم. صافي، هنا شا تبين لك؟ هنا تبين لك باللي الاعلام مستشار الرئيس راه من البقايا العصابة وراه يكذب على الرئيس، راه يكذب على الرئيس وراه يدي له في les rapports المغلطه. وعلى حسب التحليلات تاعي نظن راه يقول لها انا اللي راني مستكلف بالامر والتنسيقيه راهي تحتي والمتقاعدين راهم تحت يديا، كونك هاني ما يديروش احتجاجات. انا على حسب التحليل تاعي هذا هو، راه يكذب عليه، راه يكذب عليه. وبالك الرئيس ما راهش طالع على التقارير. بصح هناك اشكال. الرئيس قال لك على بالي بكل كبيرة وصغيره. هنا يزيد يفهمنا، فهمنا انت راك باغي تريقل، ماكش باغي تريقل. ودروك درت منشور، قلت لكم اللي كان يسب في القايد صالح الله يرحمه وفي المؤسسة العسكريه، راهم يعطوه في مناصب، راهم يعطوه في المرتب تاع وزير، راه يكري لهم في les postes ويخليهم وحدين. قال لك انت زوافي، قال لك انت زوافي. هذا الخطاب راني نوجه لهم direct. ها كمارتي، راك تشوفي كمارتي، انا ما نديرش les profils، faux profil، راك فاهمني. انا هذا هو وجهي وهذه هي كمارتي. هاي خاش قال لك هذا باينة من جماعة تاع الزواف. الزواف هما اللي راهم يدوا في المناصب، راه يكري لهم في les postes ويعطيهم في المناصب، وهما اللي راهم يعرقلوا في الحقوق. من دروك نقولها لكم. هاي اما اللي انا قلت لكم جماعة ديك النهار، قلت لكم الغلطة اللي داروها تاع التنسيقيه من راحوا رئاسة الجمهورية وقعدوا يتفاوضوا مع المستشار. المستشار اللي قد دير طاولة حوار كما دارها دحماني في 2017 مع جماعة تاع الموب، دار لهم مائدة حوار 40 واحد وجاب الصحافة وقعد يهضر لهم. راه déjà رانا طالقين الفيديو هذا تاعه اللي كان يهضر معاهم وسوى لهم الوضعية تاعهم 80 ألف واحد. ويجي يقول لك دراهم دروك مكاش. هاي هذه اما انتقام من العسكر، سواء اللي راهم بالداخل واللي راهم برا. حنايا خاطش علاه حنا اللي ما كناش نحوسوا على مرحلة انتقاليه، كنا نحوسوا على الانتخابات. اما العصابة اللي راه معاه، اللي راهي معاه دروك، اللي دارها، اللي عاود ردها، اللي دارها راهي تنتقم. هاي وانا من راني نهضر بكمارتي وما نخاف من تا واحد، خاطش انا نعرفهم كي دايرين. هادو هما اللي تسبوا في الازمة تاع 92، وعاود راه يرد فيهم وراه يدير لهم في les postes وراه يحط فيهم كيما عبد القاجري. وعبد القاجري يظل يعاير في القايد صالح ويعاير في المؤسسة العسكريه، عيطت له وزارة الثقافه، عطاوه باش يقلب المسرح، اصلاح المسارح الجهويه. او انت راك تقول النظام والعصابه وكل شيء، قبلت بالمنصب، عيطوا لك روح تجري. انا لهذا المنشور درتها عليه عبد القاجري وتاع بلعباس، المنشور هذا درتها عليه. هاي وهذه كما يقول لك جماعة تاع retraités 15 عام العقبه، الى قلنا نصحوا الوضع ونضربوا على الحقوق تاعنا وحدنا. هاي هذه هي اللي نقولها لكم. يعيط له يقول له رجع رجع، ما تبقاش تخرج جماعه، ويغدا عند الرئيس يكذب عليه ويقول له راني قلب متحكم في الوضع، ما يخرجوا لك احتجاجات، راك فاهمني؟ والزويفان كانوا يخرجوا له ويطلبوا بالمناصب. اما اللي احنا نديروا كيفهم نفس الخطه، باغي تدي حقك اخرج احتج واضغط، كيما راهم يضغطوا وهما راهم يدوا في المناصب، حنا تاني نضغطوا باش ندوا الحقوق. هذا هو سلاكه. قال لك انت الزوافي وراك تقطع في الرئيس. انا ماشي نقطع في الرئيس، انا راني ننقد في السياسة تاعه العوجاء. و live ها كمارتي live بمثابة كما يقول لك خريج كلية الحقوق وعلوم سياسية، السياسة تاعه ماهيش عجبتني في مجال الحقوق، مازال ما ندو الحقوق تاعنا. صافي حقوقي وناشط سياسي، قيسها في راسك باش تقول العسكر ما عندهم المستوى، باش تقول السنة الرابعة هذه كانت بكري، كاين اللي كابران ولا جندي عنده دكتوراه، راهم حاسبين العسكر كاع حابسين، قال لك السنة الرابعة. وهذه هي الجماعة، وال partage كسموه في الاخر في المجموعة تاع العسكر. donc انا من نكمل هذا ال live غادي ن partager في المجموعة تاع العسكر، خاطر هادو راهم يكذبوا علينا وراهم يكذبوا على انا على حسب ما نعرف. هذه العصابة ماهيش باغي تريقل، راهي تنتقم منا كما انتقمت منا في التسعينات، اللي خلينا الجيش الوطني الشعبي واقف بغاو يسقطوه، انتقموا منا لا ريع لا والو. بوتفليقه 20 عام هما معاه ياكلوا معاه، القطاعات كاع دات الاثر الرجعي الا العسكر. قلت لكم الا العسكر، احنا ما دينا والو الا العسكر. المعلمين داو زوج خطرات، المعلمين نهار اللي داو خير 2004 2005، نهار اللي شراو الماروتي mais كانت 20 مليون تعاقلوا عليها داو، وزادوا داو في 2008 وقيله ولا 2018. police communale قال لي لا ديك نهار وحدين ما داوش، داو نعقل عليهم داو في 2009، وكان واحد police communale نعرفها عاود الزواج. هذه تاني راني موجهة لل police communale، غير ما كان لها تقول ما ديناش. صافي كاع القطاعات داو. العسكر كانوا يخدموا بالاسم تاعنا، باسم متقاعدي الجيش ويريقلوا واحد الفئات. هذه هي. دروك راهم ينتقموا منا، دروك راهم ينتقموا منا. علاه؟ من روحنا مع الانتخابات، لاخاطش هما كانوا يحوسوا على مرحلة انتقالية باش ما يزيدوش يحاسبوا على العصابة اللي راهي داخل، لاخاطش راهي بحرت لهم دروك، راهي بحرت لهم. لاخاطش علاه المراحل الانتقالية، دوك نفهمكم المراحل الانتقالية تجمد جميع المحاكم وكما يقولوا ويديروا من المحاكم الاستثنائية قادرين يطلقوهم. بصح حنا من جينا مع الانتخابات درنا لهم حجره في الصباط، ما ينجموش يطلقوهم دروك اللي راهم في الحبس العصابة. انا تبان لي كيما هكا راهم ينتخبوا صاي. ويعيط له، يعيط له، قال لك عيط لي لمستشار الرئيس، قال لك عيط لي مستشار الرئيس، وقال له العالم والعالم راه في ازمة اقتصادية وانا قبل ما يدير live قلت لكم شنو غادي يقول، خاطر راني عارفه. قبل ما يدير live قلت لكم شنو غادي يقول، خاطر انا راني عارفه. نهار اللي قلت له من تبغي تطلع المفاوضات، من تبغي تطلع طلع معك وحدين اداريين قانونيين جوده نتاع المالية يطلعوا معك ويتفاوضوا، ولا هو طلع وحده، طلع وحده ما كان لا تنسيقيه لا والو. دروك retraités، دروك نديرو ولا كسمو كيما نديرو تنظيم خاص بينا تاع 15 عام العقبة. وانا مانيش حاسد المشطوبين، المشطوبين toujours كنت نضرب عليهم مازال نضرب عليهم، خاطر كاينين واحد 14 عام 6 اشهر راهم يضحكوا عليهم civil. انا ما نبغيش واحد civil يضحك عليهم، خاطر انا من يضحك عليه راه يضحك عليا انا تاني. وما راهم يضحكوا على اللي راهم خدامه دروك، هادو les généraux ما راهمش باغيين يريقلوا الفئة تاعنا. المهم هادي يا جماعة live هذا غير خفيف ظريف هذا باش ما نكثرش. déjà كما كملت الاخر بالك سمعتوه. هيا المهم دمتم وتهلاو في روحكم والسلام عليكم، وغدوه ان شاء الله نديرو لكم live واحد اخر.